النهار وآتاكم وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا
رب اجعل هذا البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه ومن عصاني فإنك غفور رحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام لا مش واخد بالك ها اقفل يا ابني كده تعالى كده وانت مش عارف حاجه يا عم خليني اشوف كده ايه انا بتقول انا ما تنفعش انا عايز اقول لك تاني بس ايه دكتور الرفض رب إنهن أضللن كثيرا من الناس هذه ذنوبنا إن شاء الله فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك ربنا ربنا ربنا
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة خلاص يا عم الحاج خلاص الصوت